بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. أهلا بيكم معانا تأمل جديد ودراسة جديدة في الكتاب المقدس ومزامير داود النبي. عايز أقول بس كام حاجة كده صغيرين. عايز أقول أول حاجة إنه أنا هحاول بعد كده أبتدي بالظبط الساعة 7. مدام هالة قالت إن هي هتبقى موجودة بره مصر، فسبعة يعني مناسب بالنسبة لها، عشان المرة اللي فاتت عملناها 3 لكن ده كان استثناء عشان كان عندي اتشرفت باستقبال دعوة وحضرت حفلة العيد العاشر لحبرية قداسة البابا، ربنا يطول عمره. عايز بس أقول لكم طبعا معانا قداسة البابا شنودة، أنا عامل حاجة كده زي بلاتو كده في حتة تانية في البيت غير اللي كنت بطلع منها. عايز أوريكم بس الصورة الجميلة دي، عملوها لي امبارح في كنيسة جميلة قوي اسمها كنيسة العذراء والأنبرويس بكفر فرج جرجس بمنيا القمح. الحقيقة يعني حاجة يعني اتشرفت بيها خالص خالص. قلت أشارككم بيها وأشكرهم كمان فرصة أبونا برنابا سليمان والشعب الجميل، وعملوا لي منجلية صغيرة كده. الحقيقة يعني برضو تأثرت بيها خالص يعني. طيب خلينا نبتدي بقى درس الكتاب بتاعنا، وممكن ناخد 2-3 كده تقروا المزمور فيه لأن المزمور مش طويل. فأنا كمان هطلعه من هنا برضو. مزمور 32. ميرسي يا ميري بتقول الحفلة كانت روعة، وأستاذة أميرة بتقول كان يوم عيد امبارح. المرة الجاية يا أميرة هحط صورة الشهيد بشوي اللي مامتك المقدسة أم بولس جابتها لي. الحقيقة يعني عايز أقول لك هم قالوا لي إن أنت خادمة جميلة وكنت عاملة خدمة حلوة قوي في الكنيسة بتاعتهم، وجايبة لي صورة صغنطوطة كده للشهيد بشوي، إنما بصراحة تجنن يعني. هحطها المرة الجاية مكان دي تبقوا كلكم شايفينها. أنا بحب يعني أشكر الناس بطريقة عملية عن طريق عرض الحاجات اللي جايبينها لي طالما هي ممكن إنها تتعرض يعني. يلا هسكت عشان أسيبكم تقروا مزمور 32. يلا نبتدي عشان ده من وقت التسجيل. أول حاجة مزمور 32 ده أنا سميته، حبيت إن أنا أسميه قلت أعترف للرب بذنبي وأنت رفعت أثام خطيتي، اللي هي آية 5. الحقيقة دي آية بتشاور على سر الاعتراف من العهد القديم، وسر الاعتراف موجود في العهد القديم في حتت كتيرة جدا يا جماعة عشان تبقوا عارفين. موجود في لما داود اعترف لناسان النبي بخطيته مع بثشبع اللي هي ما كانش ليها ذنب فيها، وموجود في لما عخان ابن كرمي سرق من الحاجات اللي دخلوا واتهزموا قدام عاي القرية الصغيرة. يا رب تكونوا انبسطت هناك ونتمنى الزيارة تتكرر تاني. صدقني البلد كلها كانت في حالة فرح، كتر خيرك يا مدام أميرة. طبعا ما أنا عارف دكتور بشوي ده حبيبي أصلا وباباه، بنتكلم على طول أبونا الجميل بتاع طنطا. لما دخلوا كانوا منتصرين قدام مدينة ضخمة جدا وقعت أسوارها يعني قدامهم بالتسبيح بس من غير ما يحاربوا خالص، وجم انتصروا في المدينة الكبيرة دي اللي أنا مش فاكر اسمها دلوقتي، لو حد فاكر يكتب لي على الشات. وخسروا بعدها بعد هذا أسوار أريحة، مدينة أريحة. وبعد كده خسروا شعب ربنا قدام قرية صغيرة قوي اسمها عاي ما تستاهلش، لكن لا طلبوا ربنا ولا سألوا قدام ربنا، قالوا دي حاجة صغيرة واعتمدوا على نفسهم، فكانت المشكلة في هذا الكبرياء، فراحوا إيه خسروا واتهزموا هزيمة وحشة قوي. وبعدين لما يشوع سأل ربنا قال له الجملة الشهيرة
في وسطك حرام يا إسرائيل. وقعدوا يدوروا مين اللي خد، لأن ربنا كان قايل لهم ما تاخدوش حاجة من القرية دي. فقعدوا يدوروا، طلعت القرعة على ولد اسمه عخان ابن كرمي، راجل يعني. فيشوع قال له جملة جميلة قوي، قال له أعطي مجدا للرب واعترف وقل لي ماذا فعل. فطبعا دي برضو بتأكد الاعتراف لإنسان مش بس لربنا. هنا كمان زي ما قلت لكم، أنا سميت المزمور قلت أعترف للرب بذنبي وأنت رفعت أثام خطيتي، زي عدد 5. خلينا نخش على طول ونقول إنه داوود النبي هو كاتب هذا المزمور، وإنه كتبه بيقال إنه تقريبا بعد ما سقط في خطية الزنا بسنة، كان حاسس بضيق وألم فظيع جدا داخله، من إنه هو يعني زي ما يكون إنه هو بعيد عن ربنا، أو حاسس إنه هو انفصل عن ربنا، أو إن صلاته مش مستجابة، أو إنه مش قادر يصلي، أو وكل ده لأنه ما اعترفش بالخطية دي. طبعا الخطية دي كانت عدد من الخطايا، لأنه استسهل وكسل وما نزلش مع الجيش، وبعدين قعد بقى إيه، طلع بدون حرص يتمشى، وهو بيتمشى بصة كده شاف فيها بس شبع، وبعد كده البصة اتحولت لفكرة، اتحولت لشهوة، اتحولت لخطية، وكانت ستنتج موت زي ما الكتاب المقدس بيقول. لكن ربنا نجى داود حبيبه من المصير الوحش. فكتب بعد ما قدم توبة، قعد سنة كاملة يستعطف ربنا ويقدم التوبة دي، وكتب المزمور ده اللي هو مزمور 32 ده. وبعدين يعني بيقال إن دي المناسبة اللي اتكتب فيها المزمور. وبعدين يعني ده المزمور ده بينبهنا لأهمية سر الاعتراف، وربنا يدي كل واحد وكل واحدة فينا إنه يلاقي أب حنين. فزي ما بيقولوا الآباء، تقف قدميه على أعتاب الأبدية لما يلاقي أب حنون ومحتضن ومحتوي وبيسمع ومستعد إن هو يقضي وقت حلو مع أولاده في الاعتراف، ويصلي معانا ويصلي عننا كده يعني. تمام. طيب جزء من المزمور ده بيتقال في صلوات المعمودية، لأنه صلوات المعمودية بيتغفر فيها كل الخطايا السابقة. انتوا عارفين زمان كانت المعمودية للكبار، ولغاية دلوقتي في معمودية للكبار. فمعمودية المعمودية، سر المعمودية والميرون بيغفروا الخطايا القديمة، لأن طبعا دي طبيعة جديدة. ده يعني الآباء بيتأملوا، بعض الناس قالت إزاي ربنا، زي ما يونان النبي قال إزاي ربنا يغفر لشعب نينوى بعد كل اللي عملوه. فراح الآباء قالوا ده مش شعب نينوى الأولاني، ده مش الشعب اللي أخطأ، ده شعب جديد تايب اتولد بالتوبة من جديد. مش كده المسيح قال لبطرس الرسول لما قال له مش هتغسل رجلي، قال له الذي اغتسل كله لا حاجة له إلا لغسل رجليه. يعني الإنسان اللي تعمد كله يبقى يغسل رجليه كل شويه. هي دي التوبه والايه والاعتراف. سر التوبه والاعتراف بيغسل رجلنا من الخطايا اللي علقت برجلنا واحنا ماشيين في الارض، لكن مش محتاجين لاعاده المعموديه. طيب فعشان كده جزء من هذا المزمور بيتقال في طقس المعموديه، في صلوات المعموديه، ومعاه مزامير تانية بتشبه أسلوب بولس الرسول في الكتابة. يعني بولس الرسول خد أسلوبه من بعض مزامير داود لأنها فيها حكمة كبيرة قوي. المزمور ده كان الآباء بيحبوه، من ضمنهم القديس أغسطينوس، وظل يردد هذا المزمور لغاية نهاية حياته. هو مزمور بيساعد وبيعين وبيفرح وبيدي سلام وتعزية للإنسان التائب المعترف. مزمور غير موجود في الإجبية، لكن أجزاء كثيرة منه بتتقري في الترجمة السبعينية، بتتقري بالترجمة السبعينية في القطمارس. يعني بتتقري في صلوات الكنيسة، سواء في الأناجيل والمزامير اللي بتتقال في كل قداس، أو في صلوات اللي هي بتتقال في أسبوع الآلام مثلا، أو في حتت تانية من صلوات الكنيسة. انتوا عارفين الكنيسة كلها معتمدة على الترجمة السبعينية لأنها الترجمة الأكثر دقة، وفي نفس الوقت الترجمة العبري اللي اتاخد منها فان دايك اللي هو
الكتب المقدسة المطبوعة بتاعة دار الكتاب المقدس، ناقصها بعض الأسفار اللي اتكتب جزء منها بعد ما هم خدوا بعد ما اتعملت الترجمة العبري، لكنها أثبتت في الترجمة السبعينية سنة 200 تقريبا قبل الميلاد. والكنائس التقليدية كلها معترفة بهذه الأسفار القانونية الثانية، وأنها زيها زي الأسفار القانونية الأولى بالظبط. كلها طبعا في العهد القديم، يعني سفر المكابيين الأول مثلا زيه بالظبط زي سفر أشعياء، معترفة به الكنيسة القبطية، كل الكنائس الأرثوذكسية مش بس القبطية، وكمان الكنائس الكاثوليكية معترفة. تمام؟ طيب تعالوا نشوف كده أول عدد بيقول إيه داود النبي. أول عدد في المزمور: طوبى لمن غفر اسمه وسترت خطيئته. بيقول لداود، قصيدة لداود، والعدد الأول: طوبى لمن غفر اسمه وسترت خطيئته. طبعا عايز أقول لكم على الحكاية ديت إنه داود فرحان إنه تيقن وتأكد من إن ربنا خلاص غفر له خطيته، ففرحان وبيعزي وبيبارك لكل إنسان ربنا يعني غفر له خطيته، وتأكد من هذا الغفران زي ما حصل مع داود في المناسبة اللي كتب فيها هذا المزمور. فبيقول طوبى للإنسان الذي غفر إثمه وسترت إيه خطيئته. تمام. زي ما قلت لكم في الأول، ده كان بعد سنة من تقديم التوبة المستمرة: وبللت فراشي بدموعي المرة وارحمني يا رب كعظيم رحمتك. بقى المزمور ال50 الرائع ده بيحكي لنا تفاصيل إيه توبة داود النبي. ف يعني داود فرحان وبيغبط أو بيقول يا بخت ويا لسعادة كل إنسان ربنا إيه غفر له خطيئته. طبعا إحنا من هؤلاء الناس اللي تستحق السعادة وتستحق الفرح، لأنه مجرد ما بنروح نقول الأب اعترافنا الخطية بتاعتنا، وهو بيحطها على كتاف المسيح في القداس، وبنتناول من جسد الرب ودمه، بيكون ده إيه. وطبعا قبلها بنقدم توبة قدام ربنا، فده بيبقى غفران على طول. بنبقى مؤمنين ومتأكدين من غفران الله، وكل واحد يقول عن نفسه طوبى لمن غفر اسمه وسترت خطيئته. طوبى للذي غفر اسمه وسترت ايه خطيئته. وطبعا ده التوبة دي بتدي سعادة وبتدي سلام، فهو ايه بيغبط هذا السلام وهذه السعادة في حياتنا كلنا. وبعدين يقول ايه في عدد 2: طوبى لرجل لا يحسب له الرب خطية ولا في روحه غش. هل في ربنا عنده محاباة؟ يعني في ناس يحسب لهم خطية وناس لا؟ طبعا لا. لكن المعنى هنا الذي لا يحسب له الرب خطية، بمعنى الذي يعني ايه ما تفضلش الخطية يعني في سجله وتفضل كبسة على نفسه. لا، ده إنسان خلاص الخطية راحت في بحر النسيان واتغفرت. فطبعا دي حاجة جميلة جدا، يا بخته فلا يحسب له الرب خطية. ده بقى طبعا يا جماعة الإنسان ده بيشعر بالرضا وبيشعر بالتدقيق، خصوصا مع الغش. عشان كده تلاقيه ولا في روحه غش، يقول ولا في روحه غش، لأنه أسوأ حاجة في الدنيا هو الإنسان الغاش. ماذا تعطى وماذا تزاد أيها الإنسان الغاش؟ فاكرين الآية دي في المزامير برضو؟ يعني دي أسوأ حاجة في الدنيا، الإنسان اللي بيغش صاحبه أو بيغش أخوه أو بيغش قرايبه أو يغش طفل صغير عشان يتريق عليه، أو إنسان عنده عاهة من ذوي الهمم، أو إنسان عنده معوق معين، مش بيسمع مش بيشوف مش بيتكلم بسلاسة مش بي مش بيمشي. يعني أي مشكلة في حياة حد لابد إن الآخرين يساعدوه على إنه يتجاوزها ويتعاملوا معاه على إنه إنسان طبيعي. وفي مثل عربي جميل جدا أنا بحبه بصراحة، بيقول: كل ذي عاهة جبار. لأن الله ليس بظالم إن هو يجي يقول إيه أنا هدي وزنات معينة لفلان وفلان التاني لا مش هديله.
الله، طب أنت يا رب حرمت فلان من إنه يمشي أو من إنه يشوف أو من إنه يسمع أو من إنه يتكلم، يبقى إذًا أو حصل عملية، حصل حادثة، حصل حاجة، طب أنت عادل، هتدّي له بقى حاجة تانية، تلاقي عنده موهبة فظيعة في الغُنى، في الرسم، في الموسيقى، في الرياضة، كل بقى واحد على حسب نوع الهمة اللي عنده مشكلة فيها ويدّي له في حتّة تانية، يبقى عنده قدرة على التحصيل غير طبيعية، تبُص تلاقيه واخد بكالوريوس وماجستير ودكتوراه، في إيه؟ في إن هو ربنا معوّضه، وربنا طبعًا بيعوّضنا كُلّنا وبيفرّحنا كُلّنا وما بيسمحش لحاجة إن هي تأثّر علينا لدرجة إننا يعني لمّا ييجي ربنا في الآخر يحاسب الناس، هيحاسبهم على إيه إذا ما كانش ادّاهم وزنات كلّهم زي بعض، مش كده؟ وفي نفس الوقت لمّا حد بيبقى عنده تجربة صعبة في حياته، ربنا بيُقف معاه بشكل أقوى يمكن من الآخرين الأسوياء، علشان دايمًا يورّي له حنيّة قلبه، ودايمًا يدّي له سلام، ودايمًا يدّي له رجاء في الحياة الأبدية، تمام؟ عشان بيبقى الإنسان ده عُرضة لليأس أو للزهق أو لإنه يفقد الأمل في إنه يحقق نَفْسه وينجح ويعيش تمام؟ فخدوا بالكم يا جماعة لإنه بيقول ولا في روحه غِش، طوبى لرجل لا يحسب له الرب خطية ولا في روحه غِش. ف اوعى يكون عندنا هذا الأمر. أنا شخصيًا طول عمري مش معنى كده إن الواحد عمره ما وقع في الكدب مثلًا، لكن طول عمري ما باحبش أبدًا حكاية اللي يتريقوا على طفل صغير، يقولوا له روح هتلاقي كذا ويروح ما يلاقيش حاجة، يتريقوا على راجل كبير وهو بيعدّي يحطّوا له مش عارف حاجة تحت رجله، يتريقوا على حد عنده مشكلة ما أو إعاقة ما، لأ، لأ، دي حاجة مش من صفات ولاد ربنا أبدًا، صفات ولاد ربنا إن هم يساعدوا وإن هم يصلّوا. حتى لو الإنسان عنده مشكلة هو السبب فيها أو مُدان فيها، برضه يصلّوا له إن ربنا ينجّيه ويتوّبه، يعني هو ربنا يعني هيفرح لمّا حد من البشر حتى لو مش من ولاده يُدان في حاجة والّا يتحبس والّا ياخد عقوبة والّا لأ، دي آخر حاجة بيلجأ إليها ربنا عشان يقوّمنا لمّا بيلاقي إن إحنا مُصرّين على خطيتنا وعلى البُعد عنّه، تمام؟ عشان كده بقى يقول إيه ولا في روحه غش، فمن فضلكم ناخد بالنا تماما تماما من مسألة الغش دي، لأن دي يعني مكرهة الرب وربنا ما بيحبهاش خالص خالص إن إنسان يغش إنسان. فما بالكم بقى اللي بيغش في معلومة ولا اللي بيغش في فلوس ولا اللي بيغش في شغلانة أو في بضاعة، واحد بيبيع حاجة ويزورها أو يبوظها أو يشتري هو حاجات رخيصة مجهولة المصدر عشان يبيعها الناس تاكلها وتموت ويقول لك ده معدة المصريين بتبلع الزلط، لا طبعا كله كلام مش مهمي من زفاف. عارفين التنهيدة دي لما بيكون الإنسان تعبان أو متضايق ويكون في تنهيدة كده صعبة، أهو التنهيدة دي من كتر ما تنهدها داود النبي ومن كتر ما يعني زفر هذا الزفير المؤلم، يقول بليت عظامي لما سكت. سكت عن إيه يا داود؟ سكت عن التوبة. بليت عظامي لما سكت عن التوبة. قعد سنة كاملة ما اعترفش ولا لربنا ولا للنبي، كان مكسوف يكلم ربنا، ولما اعترف بقى للنبي و... و... وكده فإيه آه ربنا غفر له الخطية وارتاح من جواه. عارفين الإنسان بيطلع من جلسة اعتراف يحس إنه طاير كده، يعني حاسس إنه مش ماشي على الأرض. فهو ده اللي يقصده داود، إن هو حس بليت يعني باظت، يعني عارف يقول لك ده بلاء أو يقول لك ده بالي يعني قديم، يعني باظت خلاص عظامي اتبهدلت من كتر ما أنا. العظام بترمز للقوة، طيب اللي بيرمز للقوة بقى ضعيف، يبقى فاضل إيه؟ بليت عظامي لما سكت ومن زفيري اليوم كله. لما سكت بليت عظامي من زفيري اليوم كله. اليوم كله بقى ترمز للسنة دي، ترمز لعمر داود كله، ترمز لينا لحياتنا كلنا لو إحنا بعاد عن ربنا. طبعا عايز أقول يا بخت كل إنسان مسيحي
وبيتمتع بالتوبة والاعتراف. فعلا يا بخته، لأنه ده يا بخته طوبى لمن غفر اسمه، طوبى لمن سترت خطيته، طوبى لرجل لا يحسب، للذي لا يحسب له الرب خطية ولا في روحه غش. دي كلها أسباب للقوة وأسباب للسعادة وأسباب للمجد، محروم منها أتباع الديانات الأخرى. يعني لو واحد مثلا، حتى لو ديانة مثلا زي اليهودية ومش بيعترف، طب ما هو محروم من ده. طب حتى لو ديانة بيقولوا عليها ديانة وهي مش ديانة، زي عبادة الأوثان في أي مكان في العالم، ما عندوش فكرة الاعتراف، ما عندوش فكرة الإله الغافر، ما عندوش الراحة النفسية اللي بتيجي من هذه المغفرة. وبعدين يقول له إيه في عدد 4: لأن يدك ثقلت علي نهارا وليلا، تحولت رطوبتي إلى يبوسة القيس. وبعدين سلاء، اللي هي الوقفة الموسيقية، أكيد الوقفة هنا بتعبر عن التنهد وعن الألم وعن الوجع. طيب بيقول إيه؟ لأن يدك ثقلت عليا، يعني إيديك عليا تقيلة قوي يا رب، ما قدرتش أستحمل. الرطوبة أو النداوة أو الحاجة الرطبة الندية اللطيفة الهادية اللي فيا تحولت إلى يبوسة القيز. عارفين الحجر يبقى مندي كده لما ترمي عليه مية ويبقى لطيف وتقدر تقعد عليه وتستمتع بقعدة حلوة في الهواء، يجي وقت الحر تلاقي الحجر ده نار طالعة منه، قيز، كأنه يعني نار طالعة بسبب الحر الشديد. طبعا ده معناه انه احيانا ربنا بيسيبنا نعاني شوية واحنا بعيد عنه، علشان برضو ايه، جري نرجع له، تمام، ونفرح وايده بقى تساندنا زي الاول. والا واحنا بعيد نشعر بجفاف حياتنا من غير ربنا ونحس انها ملهاش كده ايه اي قيمه. وبرضو ممكن نفهم ده بمعنى تاني، انه فكره لان يدك ثقلت علي نهارا وليلا وبليت عظامي، لما سكت بليت عظامي. هتلاقوا بولس الرسول في كورنثوس الاولى 9:16 يقول ايه؟ يقول اذ الضروره موضوعه علي فويل لي ان كنت لا ابشر. يعني لو انا ما اتكلمتش عن ربنا يبقى يا ويلي، لو انا ما اتكلمتش عن ربنا يبقى يا ويلي، احس بايد ربنا تقيله عليا، مش قادر خلاص، عايز اطلع الكلام اللي جوه صدري اللي هو البشاره بكلمه الله، حتى لو كان المجتمع يعني رافض ده. عشان كده بيحس الانسان الخادم انه ايد ربنا تقيله عليه لغايه لما يقول كلمته ويسمع كلمه ربنا بقى في حته تانيه، اللي هو تكلم ولا تخف، تكلم ولا تسكت، انا معاك، انا هحفظك، انا هحميك، اوعى تخاف واوعى تقلق. طبعا 3 و4: لما سكت بليت عظامي من زفير اليوم كله، لأن يدك ثقلت علي نهارا وليلا، تحولت رطوبتي إلى عبوسة، إلى يبوسة، يعني يابس يعني ناشف، يعني تحولت لحاجة ناشفة كده ملهاش قيمة. ده زي ما قلت لكم بيتكلم عن الخادم اللي بيسكت وما بيتكلمش بكلمة الله، تمام. برضو هتلاقي 5 هنا: أعترف لك بخطيئتي ولا أكتب اسمي، قلت أعترف للرب بذنبي وأنت رفعت أسام خطيئتي. الجزء الثاني هو اللي اخترناه عنوان للمزمور: قلت أعترف للرب بذنبي وأنت رفعت أسام خطيئتي. ده بيأكد على فكرة الاعتراف منذ القديم في العهد القديم، من أول ما ربنا قال لآدم: آدم أين أنت؟ ماذا فعلت؟ عايز ربنا بيشجع آدم إن هو إيه؟ يقول له أصل أنا عملت كذا ويعترف. لو كان آدم قال له سامحني يا رب أنا غلطت وكسرت الوصية بتاعتك، كان ربنا سامحه وكانت خلصت القصة. لكن لأنه رمى المشكلة على حد تاني وقال دي المرأة اللي أنت اديتهاني، والمرأة قالت دي الحية اللي أنت خلقتها، وكل واحد رمى على التاني فخدوا العقوبة، ما قدموش الاعتراف اللائق وما خدوش الغفران اللائق. وطبعا كانت فرصة إن ربنا يفدي الإنسان بتعبه وعرقه ودمه على عود الصليب ويعد للخلاص. طبعا ربنا بيعد للخلاص من قبل كون العالم، لأنه عارف هيحصل إيه وآدم هيقول إيه وحواء هتقول إيه. واضح جدا إن النبي ناسان بيمثل هذا الاعتراف للأب الكاهن، إن المسألة
مش مسألة إن أنا أروح أقول لربنا يا رب أنا غلطت وسامحني وتخلص القصة على كده. لا، مهم جدا إن يكون في اعتراف للأب الكاهن علشان حاجات كتير، عشان في إرشاد. الأب الكاهن مش هيعرف يعطي هذا الإرشاد إلا لما يعرف إيه بالظبط نوع الخطية. وفي كمان حقوق احيانا بترجع الاب الكاهن يقول له طب انت سرقت، طب حاول ترجع بطريقه حتى لو مش ملحوظه، ترجع الحاجه اللي اتسرقت من غير ما يتعرف انت مين، وقدم توبه. يبقى في حقوق كمان بترجع، وفي اعتذارات بنقدمها لناس غلطنا فيهم وهم عارفين ان احنا غلطنا فيهم، فكده مش بنفرط سر من اسرار الاعتراف. فاذا الاعتراف للكاهن اللي كان بيمثله النبي في العهد القديم وفي العهد الجديد هو الكاهن، ده كان مسألة يعني قديمة ومتعارف عليها وكانت معروفة جدا في العهد القديم. طيب عدد 6 يقول لهذا يصلي لك كل تقي، من أجل هذه المغفرة، من أجل البحث عن السلام والسعادة والهدوء والمغفرة، يصلي لك كل تقي في وقت يجدك فيه عند غمارة المياه الكثيرة إياه لا تصيب. يعني أنت يا رب وقت ما تكون الميه كتير زي ايام الطوفان كده، عارفين ايام الطوفان؟ زي ايام الطوفان يبقى في ميه كتير، برضو يبقى ايه؟ يبقى عند غمارة المياه الكثيرة اياه لا تصيب. طيب في حته بقى جميله جدا جدا هنا، يقول ايه؟ يقول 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 لهذا يصلي لك كل تقي. معلش كان في حد الميكروفون اتفتح وانا قفلته فتركيزي راح شويه. لهذا يصلي لك كل تقي في وقت يجدك فيه. طب هو في وقت انت مش موجود فيه يا رب؟ انا بشكرك ان انت موجود في كل وقت بتسمعني. وقت ما اقول لك يا رب سامحني، يا رب غلطت، يا رب فرحني، يا رب استرني، يا رب نجيني من المشكله الفلانيه، يا رب يا رب، انت موجود على طول في كل وقت يجدك فيه، في وقت يجدك فيه. طيب وإذا كان الوقت ده في كل وقت، يبقى إذا يقول لذلك يصلي لك كل تقي في كل وقت، طالما أنت يا رب متاح وموجود على طول وبتسمعنا. وده مش بس كده، ده أنت بتسكت الملائكة عشان تسمع صوتنا. أنت قد كده بتحبنا، ده أنت بتنتظر توبتنا واعترافنا واتضاعنا مع انك عارف كل شيء. وبرضه الاتضاع ده من ضمن الدروس اللي بنتعلمها من سر الاعتراف. الانسان لما بينكسر وبيتضع وبيخشع تحت ايدين انسان زيه ويقول له انا اخطأت في كذا، طب ما هو ده تواضع. ده غير بقى الشموخ، ان انا مش محتاج اعتراف، انا مش محتاج ان حد يعرف خطيتي، انا مش محتاج ان انا اقدم توبه، انا مش غلطان اصلا، اعتذر عن ايه واعترف بايه واتوب عن ايه. تمام. تعالوا احكي لكم قصه سريعه كده على موضوع ان ربنا بينتظر توبتنا واعترافنا رغم ان هو عارف كل حاجه، عارف احنا عملنا ايه وغلطنا في ايه. يحكوا قصه يقولوا ان ثواني، يحكوا قصه عن طفل كده في اعدادي كده ولا حاجه، راح عند جدته في المزرعه في الاجازه، وكان الجده فرحانه بيه جدا ومخليه كل اللي موجودين في المزرعه خدامين ليه بكل معنى الكلمه. وبعدين كان في طباخ اسود كده كان متضايق ومتذمر من ان هو بيقعد بقى يقدم له الاكل والواد يزروط ويوقع وياكل في الجنينه، ياكل على السرير، ياكل. المهم يعني في يوم من الايام كان الولد بيلعب مع بطه، فالبطه في المزرعه ماتت. فالطباخ الاسود ده قاعد بقى يقول له ده انت دلوقتي جدتك لو عرفت حت حت يعني هتعمل فيك وتسوي. لا احنا بقى بالراحه كده ايه، ندفن البطه دي في التراب وما نقولش لحد وايه، والسر ده كأن ما تخافش بقى، سرك كبير كأن ما حدش عرف حاجه. فالمهم الولد عمل كده ودفن البطه، ويا رب ارحم البطه المسكينه اللي ملهاش ذنب. المهم يعني فايه الطباخ الاسود ده بقى فضل يعايره كل بقى شويه يقول له انت اللي ايه اللي هتغسل الاطباق، انت اللي هتنظف ما اعرفش ايه، اوعى ايه اوعى ايه اوعى ايه، السر اتاري جدته
كل يوم كانت بتقعد في البلكونه وتبص عليه وهو بيلعب. فبعدين زهق بقى وراح مره قال للطباخ: انت مش هتتحكم فيا تاني، انا عارف ان تيتا بتحبني وانا هروح اعترف لها وهي اكيد مش هتزعل مني وهتسامحني. عمل كده، راحت تيتا واخداه في حضنها، قالت له: حبيبي انا قاعده في البلكونه كل يوم زي ما انت عارف، وشايفاك وانت البطه ماتت منك، وشايفاك وانت بتلعب بيها بعنف فماتت ودفنتها وعارفه كل حاجه. بس انا فرحانه قوي ان انت جيت قلت لي. وطردت الطباخ الاسود ده. ودي بالظبط اللي بيعمله معانا الشيطان، يقعد يخوفنا يخوفنا مننا نرجع لربنا، لكن اول ما نرجع لربنا نلاقي حضن واسع ونلاقي فرحه كبيره. العدد اللي بعد كده يقول: انت ستر لي من الضيق، من الضيق تحفظني، بترنم النجاة تكتنفني. يعني ربنا سترك، ربنا حافظك، ربنا محاوطك، يكتنف الشيء يعني حاوط بيه. طيب بترنم النجاة تكتنفني، يعني بدل الفضيحة اللي منتظراني وبدل الضيق اللي أنا شاعر بيه جوه نفسي، لا ده بيكتنفني إيه بقى؟ ترنم النجاة. يعني أنا وأنا جوه الضيقة أقدر أغني وأفرح وأسبح وأقول: طب ما هو يونان عمل كده وقال: أعود وأنظر هيكلك، وهو لسه جوه بطن الحوت، وفرح وسبح لأنه مؤمن ومتأكد من إن ربنا خلاص نجاه. وده اللي دايما بيقوله داود النبي. المزمور اللي فات وريتكم الازمنه بتاعه الافعال، ان انت خلاص خلصتني، وان انت خلاص نجيتني، وان انت خلاص سترتني. وده الايمان بتاعنا. احنا بنشكر ربنا جدا عشان هو سترنا وهو حفظنا من الضيق، وهو اللي بيدينا الترنم لانه خلاص نجانا، وبيدينا حتى الايمان بانه خلاص نجانا. لأن الكتاب بيقول: الله هو العامل فيكم أن تريدوا وأن تعملوا. يعني حتى هذه الإرادة إن إحنا نعمل حاجة كويسة ربنا اللي بيديها لنا. طيب يجي الراجل اللي ابنه كان متعذب من الشيطان يقول للمسيح، المسيح يقول له: أتؤمن؟ فيقول له: أؤمن يا سيد فأعن عدم إيماني. يبقى حتى الإيمان ده ربنا اللي بيديه لنا وربنا اللي بيعيننا لو كان إيماننا ضعيف. آه طيب تعالوا بقى نشوف كمان عدد 8 ده. لازم كلنا يا جماعة نطلب من ربنا إنه يشعرنا بهذا الإيمان الدائم برعايته لينا في كل خطوة. رعايته لينا يقول: أعلمك وأرشدك الطريق التي تسلكها، أنصحك عيني عليك. لازم طول الوقت نبقى حاسين بأن ربنا هو اللي بيعلمنا، ونسأله: أعمل دي إزاي يا رب؟ أعرف ناس تقول لي: يا رب اطبخ معايا الطبخة دي، أنا ما بعرفش أعملها، تعالى يا رب وضب معايا، يا رب إيدك قبل إيدي، يا رب اسوق ازاي، امشي في انهي طريق، اذاكر دي ولا اذاكر دي، اطلع النهارده ولا خليني اروح اجي، اعمل كله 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 تحت بند اعلمك وارشدك الطريق التي تسلك فيها، انصحك عيني عليك. طب في اجمل من كده؟ لا مفيش. عشان كده عايزين دايما نحس ان ربنا هو اللي بيرشدنا في كل خطوه وبيعلمنا وينصحنا وعينه علينا باستمرار. عدد 9 يقول: لا تكونوا كفرس او بغل بلا فهم. بلاش تبقوا زي الحيوانات اللي ما بتفهمش. ده انتوا ربنا مديكوا مجد عظيم، ده انتوا ولاد ربنا، تتصرفوا زي الحيوانات التي لا عقل لها، حيوانات اللي ملهاش، اللي مش بتفهم. معقولة دي؟ إنسان في كرامة ولا يشعر، كالبهائم التي تباد. أفتكر سفر الحكمة أو سفر الأمثال بيقول كده: لا تكونوا كفرس أو بغل بلا فهم، بلجام وزمام زينته يكم لئلا يدنو إليك. يعني البغل والفرس دول غالبا حيوانات لو ما اتمسكتش كويس باللجام هتقرب منك وتأذيك حتى لو انت راكب فوق ظهرها. يعني انا فاكر لما كان عندي تصوير كذا مره وببقى راكب حصان، ساعات انا يعني ايه ابقى مش عارف بقى اشد اللجام كويس في الحصان او الحصانه، تحس ان هي خلاص اللي عايزه تعمله تعمله، تقرب بقى شمال كده ببقها عشان تعضني في رجلي. ما هو مش انا اللي هي متعوده ان هو يركب على ظهرها باستمرار، الخيال بتاعها. فدي مسألة برضو مهمة جدا. حتى الأشرار برضو اللي بيرمز إليهم الحيوانات اللي بلا فهم واللي مفترسة، لما يقربوا منك لا، ده اللجام ده بيرمز لكلمة الله، والزمام اللي هو الخيط الجلد اللي بيشد اللجام. ربنا لا يترك أبدا، ربنا ضابط الكل، ما يتركش حد يأذيك أبدا لأنك أنت ابنه اللي هو بيحبه. وما يحبش
ابدا ان انت تتلجم عشان ما تتاذيش، لكن يحب ان انت تبقى حر وما تتاذيش، لا تاذي نفسك ولا تاذي اخرين. عجبني واحد في وسط الكلام قال لي انا انسان مش كويس، بس انا يعني اذيتي على نفسي لكن ما باذيش حد. فيعني تقريبا فهمت هو يقصد ايه، لكن عجبتني الجمله انه انسان حريص على انه ما يأذيش حد من الناس ابدا يعني. وكذلك الاشرار عشان ما يأذوش ولاد ربنا، ربنا بيلجم. طيب العددين الاخرانيين يقول كثيره هي نكبات الشرير اما المتوكل على الرب فالرحمه تحيط به. هل انت بتؤمن بكده ولا بتقعد تحسد وتقارن وتقول اشمعنى ده عنده فلوس، اشمعنى ده عنده عربيه، اشمعنى ده عنده اولاد، اشمعنى صحتهم كويسه، اشمعنى ربنا مديله عظمه، ربنا مديله منصب، ربنا وانا ماشي معاك يا رب. وعلى راي الابن الكبير وجدي لم تعطيني لافرح مع اصدقائي. انت مش مقدر ان انت عايش في حضن ابوك. جدي ايه اللي بتتكلم عنه ده؟ انت لو طلبت منه الدنيا كلها يديها لك. انت جاي تعايره بالابن اللي بعد وشرد وهو لسه بيدور عليه. انت قلبك قاسي لدرجه ان بعض الاباء قالوا ان انت السبب ان انت ضيعت اخوك الصغير. خليك دايما واثق من مجد الخير وعار الشر، من غير ما تدور على نكبات الشرير وتقعد تقول حصل له، اخيرا ربنا ريحني، اخيرا ربنا فشغل لي، يتعمل فيه زي ما عمل فيا. لا يا جماعه، احنا اولاد ربنا مش بيفكروا كده ابدا ابدا ابدا. وخليك دايما فرحان في حياتك. افرحوا بالرب وابتهجوا يا ايها الصديقون واهتفوا يا جميع المستقيم القلوب. دايما تبقى فرحان بعمل الله معاك. ولإلهنا كل مجد وكرامة من الآن وإلى الأبد آمين.